وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الله أكبر سبحان الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء سبحان الله. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر سبحان الله. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. سبحان الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء صدق الله العظيم.